السلام عليكم حبابي حباباتي، j'espère que vous allez bien. Bon، حبيت نهضر في واحد الموضوع et tout، ça me regarde pas، mais كيما قلت لكم انا المرض والحبس jamais نتمناه الواحد. وفات حبيت نهضر على واحد l'histoire صرات بين حبيب هيمون ونبيل بيتزاريا، هذا ولا واش يعيطولو. وحبيب هيمون دركو او في ال garde à vue، donc voilà، انا بقى فيا الحال et tout، مش على جال des clashs كيما هكا نتوصلوا حتى نوليو في الحبس وكلش، et c'est pas bien. كيما نبيل هذا clashاه، mais راح بعيد في les clashs تاعو، توصل حتى قال له الغبار وقال له وتعدى على الام تاعو، يسب الام تاعو. حنا تعرفوا الام خط احمر. باش تعرفوا، حبيب هيمون هذا هو عازف على synthétiseur ومعروف بزاف ودار des albums، وهو ولد مصطفى بلا حدود. voilà، donc نبيل بيتزاريا هذا ولا اسمه، ما عرفش صراو بيناتهم، mais دار واحد ال clash، يعني clashيتو مرة واحدة c'est bon. عاود زاد قاعد ي clasher فيه المرة الثانية، هو اللي قاعد ي clasher فيه، طاح عليه حبيبي هيمون، قال لك ضربوا ب boucher، ما انا ما نعرفش ال boucher، en tout cas six points de couture في راسو. شفتو بوندا كاملة على راسو، ها مول الشاشة حناني. انا نقول لك صح، انا بيلا كتسمع فيها، انا كي شفت la vidéo هذيك طاف مت بالضحك، اقسم بالله مت بالضحك. على حسب واش قاعد تقول كنتي، وانا ندير وانا نفعل وانا نترك، وكي طاح عليك ما درتي والو، وقلتي oui، قلتي جوني 12 واحد. عم بالك كون يجيوك 12 واحد واش يديروا فيك؟ هما يديروش فيك six points couture، c'est tout. راك اللحم تاعك كاملة زرقت. غادي تكذب، هذه باينة كذب. وقال لك كانوا 32 مليون و 36 مليون، mais franchement tu nous prends vraiment pour des cons. كيفاه يكونوا عندك الدراهم تخليهم في الدار نتايا؟ وجا حبيب هيمون ودالك تليفون ودالك 32 مليون ولا ما عرفتش قداه mais franchement انت نبيل بيتزاريا، franchement قاعد 1 mètre 50، يعني حبيب هيمون يجي juste comme ça بكفيتو طيح في الارض et tout. تشوف واحد يجيب لك 12 personnes، يجيب لك 12 واحد معاه، franchement. وهذه انا franchement l'histoire تاعك انا بيل، انا ما دخلتليش الراس تاعي. à mon avis كاين جزيريه بزاف ضحكوا على l'histoire تاعك. والله نعطي لكم juste واحد la vidéo، tellement وليتو vidéo gag ولاو يضحكوا الناس et tout. اسمع شو يقول. حبيب هيمون اسمعني غاية، داك شغل مقود قاعد طيح بالامهات وكاع تاعك، غادي ندير لك عشرة، غادي كي تخرج من داركم ندير لك عشرة هذا، وما نسمع حتى واحد، فهمني؟ الله يسهل عليك. عينيك هذوك الحولين غادي نسقمهم لك. A few moments later. السلام عليكم، معكم toujours نبيل بيتزيريا. حبيبي هيمون ضربني boucher في الراس، six points في راسي. انا بين ولاو ناس مدايرين vidéo gag، du moment ماكش قد بالكلام تاعك، يعني غير ما تهضروش. Tu vois، on reste toujours sur YouTube. كما قلت لكم on reste toujours sur YouTube. نقدروا نديرو des clashs، بصح des clashs نتعلموا فن الرد، يعني ما نطيحوش بالامهات، ما نسبوش، ما نعايروش. نقدروا ن clasher واحد en rigolant، نضحكوا وحنا ن clasherو فيه. و اليو نبيل لا كانت تسمع فيا، l'homme qui voulait être heureux، j'aimerais bien تقرا هذا ال bouquin. اذا كان ماكش مثقف يدير لك شوية الراس تاعك، voilà، tu vas évoluer un peu. essaye تقرا des bouquins باش تعلم فن تاع الرد، كيف يعني ت clasher الناس. voilà، لكن حبيتي تقعد في ال domaine هذا، وانا mon avis ال domaine هذا ما يخرجش عليك parce que ماكش capable يا نبيل. donc essaye de trouver. ما قلت لك essaye de trouver حاجة اخرى في اليوتيوب، parce que jusqu'à maintenant يعني انا نبيل ما قدمتي حتى حاجة تفيد المجتمع في اليوتيوب لهنايا. Du moment que قاعد تهضر معاك وعندك الفرصة باش تهضر مع الناس، essaye de تدخل في des sujets اخرين يعني تفيد الناس. Voilà، انا يعني كنصيحه ليك. اما مصفارة ولا وش اسمه معاك نتيا، هو يعني même يكلاشي ناس يعني، بصح قادر يبقى toujours في الاحترام والقدر et tout. والمصفارة اللي كانت تسمعني، يعني هذاك ما بقيتش ندخلو معاك في الصفحة parce que يجيب لك غير les problèmes، c'est tout. واسمحني يعني الا كان غلطت معاك، يعني انت يعني ça n'a rien à voir avec lui، انت يعني ولد ناس وكلش و voilà، c'est autre chose. Bon، احنا درك نهضروا على حبيب هيمون مسكين et tout. Bon، malgré tout انت اللي غلطتي فيه وانت اللي سبيتيه وانت اللي عايرتيه. Je sais pas انا المشكل تاعكم exactement يعني c'est quoi، mais كنتو تقدروا يعني تحلوا المشكل تاعكم autrement، du moment que راكم في بلاد واحده، ما كنتش بعاد على بعضاكم، وليو تدخلوا في اليوتيوب هذا وتوليو تعايروا في بعضاكم et tout ça. Donc انا مانيش معاه، يعني كي راح ضربك ولا حاجه، moi je suis contre la violence، انا ما نحب حتى واحد يضرب واحد، بصح ça reste tu l'as trop provoqué ويعني جرحتيه et tout au point حتى جا عندك وطاح لك في الفخ تاعك. Parce que انا كون كلاشيتيني ولا حاجه، انا نكلاشيك عادي normal، ما نطيحش في الفخ تاعك وما نجيش للدار تاعك ونضربك ولا حاجه، ما نطيح لكش كيما هكاك في الفخ تاعك. Voilà، donc هو مسكين طاح لك في الفخ تاعو وجا ضربك. Donc على حسب واش تقول نتايا، والله اعلم الا كان ضرب، الله اعلم الا كان جاك صح ضربك ولا لا، vu que قاعد تكذب، كذبتي على 32 مليون بلي داو 32 مليون وجاوك في 12 و six points de couture مداير فيهم un bandage، ما نعرف واش صرالك، تقول راسك كامل مزلوح ولا ما عنباليش ولا كامل مضروب ولا الدم تاعك يسيح. Six points de couture خويا ما يبانوش في الراس، ما يبانوش مع الشعر، ما يبانوش، t'as même pas besoin de mettre un pansement. Donc là قاعد تكذب، انا ما عنباليش لكن حبيب هيمون هذا جاك صح ولا لا. Voilà، 32 86 مليون et tout هي c'est rien du tout، بصح عند واحد مسكين ما عندوش يحسبها حاجة كبيره. و déjà une somme كيما هذيك ما نخليوهاش في الدار. Donc bon، انا المقصود تاعي من la vidéo هذه، انا حبيت الناس الكبار هذوما، يعني الناس الكبار هذوما يتدخلوا في الموضوع. و malgré tout ça كيما سمعت انا مصطفى البارح بلا حدود بقى مسكين واقف devant le commissariat ليلة كاملة dehors. هو يعني راجل يعني كبير et tout، يعني un certain âge يعني، وما يستاهلش وقدم بزاف للجزائر يعني. ولكن ما حشمتيش نبيل على وجه حبيب هيمون، احشم على السيد، على مصطفى، يعني هو خاطي مسكين. ونطلب من الناس الكبار هذوما اللي قادرين يتدخلوا في الموضوع هذا يتدخلوا باسرع وقت زعما واخطيونا من الحباس واخطيونا من المشاكل هذيك. انا قلت لكم الحبس والمرض jamais نتمناها الواحد. ونبيل اذا كانت تسمع بيا، تسمع فيا، يعني ربي يعيشك، ربي يحفظ، اجبد la plainte تاعك هذه وكل واحد. والله نبيل خويا، يعني entre nous si نهضروا vraiment، يعني اسمح لي لكن غلطت معاك. هذه خدمة تاعك يوتيوب et tout، je sais تاكل منها من الخبز et tout، mais هنا رحتي بعيد هكا، حبيتي دير ال buzz بحبيب هيموني tout ça، درتي ال buzz يعني six points de couture ولا حاجه، c'est rien du tout، parce que انت رحتي معاه بعيد et tout. يعني نتمنى لك من فضلك ان شاء الله يعني اجبد la plainte تاعك ان شاء الله، وحبيبي هيمون يدخل الدار تاعو، ويعني وكل واحد يحكم قدره. لكن فهمتوش ما تهضروش، وربي يعني يهديكم على بعضاكم ان شاء الله. وان شاء الله l'histoire هذه، pardon، ما تروحش بعيد. وان شاء الله يا ناس اوقفوا في l'histoire هذه. انا مع الحبيب هيمون، يعني je le soutiens vraiment parce que ما يستاهلش وانسان طيب ومليح. يعني اما نعرفوش personnellement، mais على حسب واش. على حسب واش نشوف c'est tout. Bon، ما نقولش حق، ما نعطيش حق لهداك وما نعطيش الحق في هداك، يعني تصرفوا في زوز on va dire un peu bêtement، mais je soutiens حبيب هيمون ونبيل. ربي يهديك، جبد la plainte تاعك. ويا ناس وقفوا في l'histoire هذيا قبل ما تروح بعيد. والحبس ما نتمناه حتى الواحد، ديما نقول، والمرض ما نتمناش حتى الواحد. Et واش راح نقول لكم، je vous souhaite une très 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 bonne journée et voilà، gros bisous de ma part et à bientôt ان شاء الله في la vidéo الجايه. نحبكم، موت عليكم بزاف. تشاو الحباب، bonne journée.